يا هلا، منورنا اليوم في حزم الأجداد في القرية التراثية الشعبية الأستاذ الشاعر سليمان بن سعد. بن سعد السريع، الله يغفر له ويرحمه. امين. في قصيد بيت دائما اردده ويجي على بالي، وقد شلتها ترى من زمان. البيت هذا دائما يلفت انتباهي، اللي يقول نفسي ضعيفة واخاف ابليس يغويني. يغويها. الله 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 يغفر له ويرحمه. وش القصيدة؟ يقول البارحة ساهر والقلب يجتالي، ما هملجت حيط صال القلب صاليها، يالله يا خالتي من مد كسالي تجيب لي دعوة يالله داعيها، وتيسر امري بفضل منك يا والي، وتكون عوني على حاجات يقضيها. درت الفكاير وقست الناس فالحالي، كل على ما جراله راغب فيها، دنيا تشيب الوليد بهول وهوالي، قامت تخبط ولا ادري ويش تاليها، ترثى على الناس تعطى خبط وجفالي، سبحان رب على هالامر مجريها، من يوم ربي خلقها قفاي وقبالي، دواي لم بين اهلها لين تفنيها، مانيب طرب على زينات الامثال، لا شك من عبرة بالقلب تساميها، شيبت قبل المشيب ونشت الحالي، سن ابو صيخان بالزدوم باريها. الله اكبر. شيبت قبل المشيب ونشت الحالي، سن ابو صيخان بالزدوم باريها، متهيضن يوم اشوف الدوب بعيالي، مثل القرافيش مع شاون مخليها، جوعة وعريا ولا لي حيل نحتالي، الا على الله انفوس ما يخليها، الله على العوص عوص تقطع اللالي، ضباط للشيل ما شد الصعب فيها، نرحل عليها لعل الهم ينجالي، ونفارز الصاع والسيسة وطاريها، ما عاد لي في قرايا نجد من زالي، لعل وبل الحيا والصيف يسقيها، دار على دير رب واحد عالي، من مات منا لعله ميت فيها، من قبل نرحل الهاك الدار عزالي، نفسي ضعيفة وخاف ابليس يغويها. الله الله. لأهل السياخين وأهل الفسق مدهالي، الحق مخذول والباطل ظهر فيها، ما ومر فيها بسلمة حق وعدالي، إلا عمل كل فسق شايع فيها، يا مرسل الماء على إسماعيل بالحالي، وأمة تردد ونزع الموت حاديها، عجل فرجنا بنون يشعل إشعالي، مزنة خريف ووال البيت من شيها، تنثر مطرها وفي الظهر ما زالي، لين البطاحي تضيزها مجاريها، ويطيب نومي إلى زيل النخل سالي، وجم الرتسية تعلى في مطاويها، وصلاة ربي عدد ما هل همالي، على نبيه عدد ناشي نواشيها. اللهم صل وسلم عليه. صح لسانك. صح. الله يغفر له ويرحمه. هذا للوالد. نعم. سعد بن سريع. سعد بن سريع، الله يغفر له ويرحمه. نعم.